الدكتور محمد إبراهيم الطوال باستشاري أمراض وجراحة الأذن والأنف والحنجرة بحضور ورشة عمل عن توقف التنفس الانسدادي عند الأطفال وعند الكبار. طبعا صار هناك نقاش يعني لمدة حوالي 3 ساعات. في هذه الفترة أثرونا الزملاء بالمعلومات القيمة في استعمال بعض الطرق الحديثة من أجل معالجة توقف التنفس الانسدادي، بالإضافة للطرق الجراحية اللي احنا بنعرفها سابقا، وخاصة عند زملائنا أطباء الأسنان اللي ممكن يساعدونا بأنه هذول الأطفال ممكن ينعمل لهم طرق حديثة في مساعدتهم في يتنفسوا عن طريق الأنف بدل ما أنهم يتنفسوا عن طريق الفم. In this European Dental Clinic, it's fantastic because they can do both oral appliance and laser treatments. So this could be a fantastic choice. Also, some patients have base of tongue fall and also, unfortunately, palatal obstruction.